أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم قناة بورتيزان. خوتي اليوم جبت لكم فيديو اللي قلتوا لي عليه تاع problème Géant RS 8 mini HD Plus اللي راكم كاع تعانيو منه. اللي يشري هذا الجهاز دائما يكون عنده هذا ال problème، وانا لقيت له الحل ان شاء الله. خوتي قبل ما نبداو ما تنساوش تابونيو لنا في القناة وتضغطوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. راني ندير لكم ديما جديد تاع هذا الجهاز، درت لكم بزاف صوالح، اللي يحب يشوف يدخل القناة يشوف les vidéos. وعندي ثاني فيديوهات بزاف راح نديرهم خاوتي. صافي دوكا ما عليك غير تشترك في القناة باش يوصلوك هذو الفيديو ان شاء الله. نبداو على بركة الله خاوتي، بسم الله. ال problème هذا هو انه القنوات يسوبريميهم هذا الجهاز، يمحيهم وحدهم يروحوا. تكون تفرجت تلقى la chaîne ما كاشها. ها كيما راكم تشوفوا هنا ما عندي حتى قناة. هاي راح نعطيكم حل من الحلول اللي نحي لكم هذا ال problème. والحل هذا شوف خوتي ما عليك واش دير، هو واش تسحق USB، تسحق USB هذه كما راكم تشوفوا USB، تسحق USB هذا مكان وحاسوب او من الهاتف او هاتف و lecteur carte mémoire. الا ما عنديش حاسوب يعني lecteur carte mémoire، carte mémoire وهاتف، هذو ثلاث حوايج. ولا عندك حاسوب، حاسوب و USB تسحق، هذا مكان. خاوتي واش دير؟ تروح تطلع ملف قنوات كيما راكم تشوفون. راني نطلع ملف قنوات، هاوليك ندير لكم، نضغط على المنيو خاوتي، هاي ليك منيو، اضغط على المنيو خاوتي كيما قلت لكم منيو، تروح لهنا، تروح ال US هذه، تدخل هنا هذه OK، تكليكي OK، تدخل USB، هاوليك menu USB، تدخل فيها، تجي لهنا، هاي هذا هو ملف القنوات خوتي. هذا تاع Géant X 6605 HD، بصح يطلع ال Géant RS 8 يعني programme واحد. تكليكي عليه، شوفوا ها كليكيت عليه OK، دير yes oui، هاي ليك oui update، قال لك ما تطفيش الجهاز. هاو تريقل خوتي، ها ليك قنوات خوتي. وهذا ملف قنوات شباب بزاف، على خاطرش فيه sport وحدهم، هامليك sport، يعني تحب تفرج les matchs روح لل sport هذه تلقى كاع القنوات، هامليك beIN Sport، كاع النيلسات، استرا، كاع القنوات، هامليك ام لا كامبيون، لا ليغا بارسا، سكي سبورت، ايفن سبورت، كاع sport تلقاهم. هامليك كاع، ها جول بارسا، ام لا كامبيون، لا ليغا بارسا، هامليك كاع خوتي، ها كاع ملف قنوات شباب بزاف خوتي. قلبت عليه تعبت معاه وبصح لقيت لكم ملف قنوات رائع. هاوليك بزاف قنوات. وتحب تشوف نيلسات كليكي على سات، هاي سات تقلد سات، هاي نيلسات، كليكي عليها هكذا، روح للنيلسات هكذا، روح للنيلسات، هاي نيلسات ثمي نحي sport toutes les chaînes، هاي ها programme national، Canal Algérie، A3، يعني مرتب النهار كاع تاع الجزائر مرتبين، هامليك مرتبين خاوتي بلاد، يعني ملف رائع جدا. ها ما راكم تشوفوا خاوتي. بعد ما دير هذا الملف وش عليك؟ عليك غير هذا ال USB تخليه دائما في الجهاز خاوتي، تخليه دائما في الجهاز. يعني جيت تتفرج ما لقيتش قناة، عاود الخطوة direct. شوف دخل هنا كيما درنا، عاود دخل هنايا، سهلة، طريقه سهلة جدا. زيد دخل لهنا، خليه ديما راكب ال USB، ها دخل لهنا، عاود ولي لهنا، دير yes oui، هكذا تعاود تولي لك القناة. يعني 10 ثواني، 10 ثواني عاد يولي لك كاع les chaînes، وما تولي وتنحي المشكل هذا نهائيا. بصح ما عليك، هو ال USB يبقى ديما راكب. خاوتنا لحقنا لنهاية الفيديو خاوتي، ما تنساوش تابونيو في القناة باش يوصلكم كما قلت لكم ديما جديد. وفي الأخير نقول لكم السلام عليكم ورحمة.